توماس إديسون، سنة تانية ابتدائي، الترم الأول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي الحلوين، أبطال طيور الجنة، سنة تانية ابتدائي، درس توماس إديسون. جاهزين؟ يلا بينا نبدأ. أنا علي جميل وأنت دلوقتي تتفرج على قناة طيور الجنة التعليمية، الجزء الخاص بمهارات اللغة العربية للصف الثاني الابتدائي. تنساش قبل ما تبدأ لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان توصلك كل جديد من قناتك طيور الجنة. يلا جاهزين؟ بسم الله. توماس إديسون، النهارده هندي لك الدرس شامل بكل المهارات، فما تنساش تسيب منه حاجة. يلا بينا هنقرأ الأول الدرس. يلا اسمع وافهم كويس الدرس. كان توماس إديسون تلميذا ذكيا يسأل ويبحث ويجرب. كان توماس إديسون تلميذا ذكيا يسأل ويبحث ويجرب. ويجرب. لم يعرف أحد مهاراته، ولكن اهتمت أمه بتعليمه. مفيش حد عرف مهاراته. مهارات دي زي ايه؟ ممكن تبقى القراءة، مهارة اللعب وتكوين الأشكال، الكرة، الرسم والتلوين. لم يعرف أحد مهاراته، ولكن أمه هي اللي اهتمت بإيه؟ بتعليمه. فاستمر في الدراسة والبحث. تمام. فأصبح مخترعا للمصباح الكهربائي. يلا بينا ناخد الفقرة الأولى ونشوفوا الفهم اللي فيها وشوفوا المفردات والصوتيات والقواعد اللي علينا. كان توماس إديسون تلميذا ذكيا يسأل ويبحث ويجرب. لم يعرف أحد مهاراته، ولكن اهتمت أمه بتعليمه. توماس إديسون كان تلميذ ذكي، كان بيسأل ويبحث عن كل حاجة وبجرب، بس محدش عرف المهارات ديت. مين اللي عرفت المهارات الجميلة اللي عنده؟ أمه، فهي اللي ابتدت تعلمه بإيه؟ بنفسها. يلا بينا نسأل. صف توماس إديسون. توماس إديسون في الفقرة هنا وصفناه بإيه؟ أيوة، شطار، تلميذا ذكيا. يلا السؤال الثاني، من اهتم بتعليم توماس إديسون؟ مين؟ أيوة أحسن، أمه هي اللي اهتمت بتعليمه، واهتمت أمه بتعليمه. يلا ناخد المعاني. الكلمة مرادفها. يعني يبحث يا حلوين، يعني يبحث، شطار، يفتش، يبحث عن حاجة، يفتش. تمام. مهارة يعني أيوة براعة. يعني مهارة، براعة، أنت ماهر في كذا، يعني أنت بارع. طب يلا ذكي، مضادها ايه؟ واحد ذكي عكسها واحد ايه؟ شطار، غبي. طب يلا معنى كلمة يعرف. يعني يعرف يعرف الحاجة، يعلم. عكسها بقى ايه؟ يجهل. شطار مضاد يعرف، يجهل. جمع الكلمة تلميذ. تلميذ جمعها هنا ايه؟ ايوه تلاميذ. طب ذكي جمعها أذكياء، شطار. يلا حلل كلمة يجرب. لما تيجي تحلل تقطع الكلمة. لما نيجي نقطع كل حركة مقطع، المد واللي قبله والساكن واللي قبله يبقوا مقطع، والشدة تقول لي أنا حرفين، قطعوي حتتين. يلا الأغنية اللي عملها لكم الأستاذ علي احفظها كويس عشان ما تنساش الحتة دي. يجرب. أيوة يجرب. هتسمع اللي هتسمعه تقطعه. تمام. ولو ما سمعتش تقطيع في فيديو قبل كده ارجع اسمعه. جر الراء مع الجيم. ليه؟ عشان الشدة هنقطعها. يجربوا. يبقى قطعت الشدة كام حركة؟ حركتين ساكنة ومتحركة. تمام. يلا استخرج من الفقرة كلمة بها تنوين بالفتح. تنوين، ايوه، تلميذا فتحتين اهم، ذكيا شطار، سكون، يسأل، يبحث، احسن حبايب. يلا استخرج من الفقرة كلمة بها شدة. يجرب، شدة عليها حرفين. شدة حرف. يجرب يعني شدة الحرف بتقوله مرتين. بص، يجري كم راء؟ 2، يبقى يجرب. ذكيا كم ياء؟ 2. اهتمت كم ميم؟ 2. تمام. مد بالياء، ايوه، تلميذا وتعليمه، شطار. استخرج كلمة فتاء مربوطة. التاء المربوطة اهي، ماشي. مهارات، في هاء مربوطة، مهاراته. تاء مربوطة ما فيش في الفقرة دي. هاء مربوطة، مهاراتي هي. وبرضك أمه
هو. ماشي. تاء مفتوحة، تاء مفتوحة بتتكتب مفتوحة كده. ها ايوه زي ايه؟ ايوه لقيت شاطر. اهتمت كمان ايه؟ اهتمت. وكلمة مهارات فتاء مفتوحة لو ما كانش في اخرها الهاء. تمام. يلا استخرج من الفقرة فعل ماضي يا حبايبي، حصل وخلص. شطار. كان، اهتمت. طب يلا فعل مضارع، حاجة بتحصل دلوقتي. يسأل، يبحث، يجرب، يعرف. احسن حبايبي. يلا تلميذا ذكيا. انت ولا انت؟ نقول انت تلميذا ولا انت تلميذة؟ تدريب على القواعد. يلا جاهز؟ نقول انت تلميذ وانت تلميذة. شطار. يبقى هنا نقول انت تلميذ ذكي. انت تلميذ ايه؟ ذكي. خلاص تدريب. يلا كده. مجتهدة. هقول انت ولا انت مجتهدة؟ ايوه شطار. هنقول انت طالبة، انت مجتهدة. يلا الفقرة الثانية. فاستمر في الدراسة والبحث فأصبح مخترعا للمصباح الكهربائي. توماس إديسون تاني يدرس ويبحث لغاية ما بقى مخترع للمصباح الايه؟ الكهربائي. يلا نسأل. ماذا اخترع الأول توماس إديسون؟ ايه اللي اخترعه؟ اخترع ايه؟ بطيخة؟ ايوه شطار. اخترع المصباح الكهربائي. اخترع المصباح، اللمبة اللي بتنور. تمام. يلا ما نتيجة استمرار توماس إديسون في الدراسة والبحث؟ ايه النتيجة لما تاني يبحث ويدرس ويتعلم؟ شطار. اصبح مخترعا للمصباح الكهربائي. يبقى اخترع المصباح الكهربائي. يلا ناخدوا الكلمة ومعناها. يلا مخترع. يعني مخترع؟ شطار. مبتكر. ما تقولش مكتشف، لان بيكتشف الحاجة موجودة وبلاقيها. اما المخترع هو اللي بيكون الحاجات على بعضها، اللي يطلع حاجة جديدة ما كانتش موجودة قبل كده. اما الاكتشاف حاجة موجودة وانت بتعرفها بس. خلاص. زي واحد ما كانش عارف فين امريكا مثلا ولقاها، كريستوفر كولومبس، يبقى ده اسمه مكتشف. خلاص. انت تبقى ماشي في البيت تفاجئ ان في حاجة في البيت، تمام كده، ماما عاملاها بطريقة معينة، انت تكتشفها بس هي موجودة، ماما عاملاها وانت لقيتها. خلاص كده تكتشف. تمام. مخترع يعني مبتكر. طب يلا اصبح. يعني اصبح مخترع، يعني اصبح مخترع للمصباح. يعني اصبح يعني قام الصبح يعني؟ لا. اصبح معناها صار. اصبح يعني ايه؟ صار. يعني بقى مخترع. بقى اصبح يعني بقى مخترع. يعني باللغة العربية صار. تمام. يلا الكلمة مضادها. استمر يا حلوين عكسها ايه؟ واحد شغال على طول عكسها ايه؟ انقطع. تمام. اصبح مضادها بقى ايه؟ تمام. امسى. صح كده. طيب نجمع. مخترع جمعها ايه؟ مخترع ومخترع ومخترع. يبقى عندي ثلاثة مخترع ولا 3 مخترعين؟ ايوه مخترعون او مخترعين. مخترعون. مصباح جمعها مصباح، ومصباح ومصباح جمعها ايه؟ مصابيح. شطار. يلا حلل كلمة المصباح. يلا نقطع كل حركة مقطع. يلا اسمع كده وحلل. المصباح يبقى كم مقطع؟ يلا قطع معايا. مص الساكن واللي قبله، باء المد واللي قبله، يبقى كم مقطع؟ 1 2 3 4. شطار. يلا استخرج من الفقرة تنوين بالفتح. ايوه مخترعا. طب كلمة فيها سكون حرف ساكن. مصباح. شطار. بحث. الجملة دي كلها فيها سكون. اصبح مخترعا للمصباح الكهربائي. يبقى كل واحدة في دول فيها سكون. صاد خاء صاد هاء. ما تنساش البح. تمام. السكون بتقف عليه. تمام. يلا استخرج من الفقرة كلمة فيها شد حرفين بتقولوا مرتين. ايوه كلمة ايه دي؟ الدراسة الكهربائي. شطار. مد بالالف. كلمة الدراسة. شايف الالف؟ احسن. يلا بعد كده نستخرج تاء مربوطة. تاء مربوطة مفيونكة دي. تمام. كلمة ايه؟ الدراسة. في 2 تاء مربوطة. تاء مربوطة شبه 9 وتاء مربوطة شبه ايه يا حلوين؟ وشبه الايه؟ 5. التاء المربوطة اللي شبه 9 ديت خلاص، والشبه 5 اللي هي تمام 5 كده وعليها نقطتين. حلو قوي. تبقى بعد حرف رفاص. تمام. يلا استخرج من الفقرة زي كلمة الفقرة تاء مربوطة بعد حرف رفاص. وكلمة تاء مربوطة شبه 9. فقرة شبه 5. يلا فعل ماض حصل وخلص. ايوه كان واهتمت حصل وايه وخلص. فعل مضارع يعني بيحصل ايه دلوقتي. ايوه يسأل
يبحث، يجرب، يعرف. حلو قوي. يلا تدريب، يلا جاهزين؟ اختر انت ولا انت. يلا تدريب على القواعد. مخترع المصباح، بنقول لتوماس اديسون انت مخترع يا توماس؟ هو راجل، نقول له انت ولا انت؟ شطار، نقول له انت مخترع، انت. يلا تدريب، يلا حل انت كده شاطر. استخرج كلمة بها لام قمرية. في الكلمة اللي فيها لام قمرية انت بقى تحلها، وهتحل الواجب دهوت. انت ولا انت مخترع المصباح؟ لو عرفت الاجابات اكتبها في التعليقات، ومتبقاش كده هتنسى تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة، فعل زر الجرس ليوصلك كل جديد من قناتك طور الجنة، مع احدث الوسائل التعليمية لتعليم اللغة العربية. مع السلامة.